أنا يلي بعرفه إني مستعدة أعمل المستحيل تترجع سوريا مو مثل ما كانت، لا مثل ما بده إياها الشعب السوري، دولة مؤسسات ديمقراطية علمانية بتجمع الكل. يمكن حضرتك تشوف إنه هذا مشروع بعيد.